حباباتي انا كنت برا والزوج تاعي فاجأني بحاجة واحدة، فاجأني بلي دار لي الغداء كما راكم تشاهدوا، يعني مفاجأة رائعة. انا كنت برا في ال marché انا وريان، وكي جيت للدار ما تعبتش لقيت الغداء واجد. كما راكم تشاهدوا مرقه بيضاء، بطاطا بالقزبر و le thym الزعتر زعتره واللحم والبطاطا كما كنتم تشاهدوا. رايحين نقلعوا في طبصه وراح نوريكم واش دار الزوج تاعي. بصح المرة الجاية نوعدكم باللي راح نحكمه كي يطيب، يعني directement راح نحكمه، ماشي يقول لي خرجوا كي جاي نلقاه دار الصوالح. حباباتي هذا هو الطبق اللي داره الزوج تاعي كما راكم تشاهدوا. les pommes de terre او البطاطا دايرها كيما هكا، يعني كل حبه قسمها على نصف، ودار الجزر زروديه، وهذا اللحم تاع خروف، يعني بالرند كما كنتم تشاهدوا، بالرند كل شيء، يعني طبق ما شاء الله ما شاء الله. حتى المرقه تاعه ثقيلة وشابه. نتمنى ان الوصفة تاع الزوج تاعي تعجبكم وتعطوني رايكم. حباباتي بالصحة حباباتي. حباباتي اليوم غادي نبدا الروتين تاعي مجنان، والزوج تاعي اول مرة راح تشاهدوه واش راه يدير، راه يقلب في الارض. كما راكم تشاهدوا راه يقلب في الارض باش يغرس الصوالح تاع رمضان. القزبر والمعدنوس كما راكم تشاهدوا. dis salut salut. كما راكم تشاهدوا يعني هنا كل يوم عندي الروينه. الروينه في الدار. يعني كل مرة يدير جهة باش يغرس لي، باش يقلب الارض، باش يغرس لي صوالح. حباباتي راكم عارفين رمضان بليها قريب، وحبيت نبدا هذا الروتين. كي راكم حباباتي ان شاء الله راكم بخير. ان شاء الله راح نبداو الروتين تاعنا اليوم السبت، يعني اجازه. اكيد والعطله يعني رايحين نعملوا اشياء مع بعض. هادو الصوالح ملاح في الدار، هذا التركتور اللي راه يدور. يعني هادو الصوالح والله الا ملاح حباباتي. هنا درت هادي ال parasol، صح مازال ما خملتش مليح، مازال ما بديناش، درنا هادي ال parasol كبيرة ايوا باش نبدو. هذاك المنزل تاع ريان كما العادة. كما كنتم تشوفوا حباباتي هنا كاع des rayons تاع حلويات. وهنا تاع نساء، تاع رجال، تاع كل شيء حباباتي. كما كنتم تشوفوا هنا كاين les masques. نضاف هادي دير 10 اورو هذا الماسك. هادو تاني Garnier يديروا 3 اورو 3 اورو. ريحته الشابة تاع التفاح. هنا les shampoings. حباباتي هنايا خرجت بعد الفطور، خرجت Leader Price كيما راكم تشاهدوا، جيت نتقدى شوية كما كنتم تشاهدوا. هنا كاين كل شيء. هنا ال rayon تاع القهوة. و les tisanes. هنا كاين هادو les biscuits madeleine. Aujourd'hui, on va faire des photos aussi. On va devenir. كما كنتم تشوفوا حباباتي، هنا كاع des rayons تاع حلويات. وهنا تاع نساء، تاع رجال، تاع كل شيء حباباتي. كما كنتم تشوفوا هنا كاين les masques. نضاف هادي دير 10 euros. هذا الماسك هادو تاني Garnier يديروا 3 اورو، 3 اورو. ريحة الشبة تاع التفاح. هنا les shampoings. باباتي دروك هذه هي الجولة تاعنا هنا في Leader Price. راح نتلاقوا ان شاء الله من بعد ان شاء الله. دروك انا خرجنا من Leader Price. هذا هو ال chariot اللي درناه تاع السيمانة، اكيد راهي الظلمة. راح نتلاقوا ان شاء الله من بعد. حباباتي كي دخلت للدار غادي نوريكم واش تاني شريت. انا شريت هادو الفناجيل اللي عجبوني بزاف بصراحة. نبغي فناجيل يكونوا simples للقهوة. هادو صفرين كما راكم تشاهدوا. انا هنا شريت 6 بهم بالظروفه تاعهم، يعني والله لا روعه. بهم بالظروف تاعهم، يعني ما شاء الله. نبغي هذا ال style يكون هكا simple. شريت ضربه واحدة 6، خاطر في الجزائر عندي بريق هكا في البيت تاعي في وهران. ان شاء الله نهار اللي نروح نجيبه تاع ليبتون راح نشبهه لهم. وعندي سكريه نفس اللون ايضا صفراء، يعني راح نشبهها ليهم. شريت هادو ايضا les pots au lait تاع الحليب، يعني روعه تاني شابين بزاف اللي عجبوني. خصوصا شهر رمضان راه جاي، البنادم يدير قيمة وشان لروحه. والثاني كما كنتم تشاهدوا هكا، يعني روعه بصراحة، عجبني بزاف. واحد كبير واحد صغير، واحد للقهوة كما كنتم تشاهدوا، واحد للحليب هكا simple تاع دار عاديين كما كنتم تشاهدوا خواتاتي. عجبوني بزاف، كل واحد ال façon تاعه، هذا كما هكا وهذا la façon تاعه جاي محلول هنايا. شوارع هادو ما عندهمش بلاعات، لقيتهم بسومه رخيصة رخيصة بزاف في جيفي. هادو يبيعوا فيهم بالكيلو حباباتي، بالكيلو يعني يوزنوا ويبيعوا. انا عمري ما شفت يوزنوا بالكيلو ويبيعوا بصراحة، اول مرة. علاه بديت ناخذ فيهم بزاف. الاولى خديت غير 2 ومن بعد روحت عاودت خديت منهم 6 ضربه واحدة. علاه عجبوني بزاف. انا نبغي حاجة كي تكون قيمة وشان وهمه. حباباتي هادو هما الفناجيل تاعنا، ان شاء الله يدخلوا علينا بالصحة والهنا، خصوصا في هذا رمضان. ومن اكسيون شريت هذا باش البنادم يدير شوية sport، شوية مرة على مرة كما راكم تشاهدوا. هذا une veste كما راكم تشاهدوا، هذه شريتها 8 اورو، 8 اورو في اكسيون حباباتي. هذا المعطف الاسود كما راكم تشاهدوا، هكا نحله نفتحه هكا شوية، يعني هذه القلمونه تاعه كيما هكا، وجاي يعني فيه هكا، والكمام تاوعه. يعني حابة نفتحه كاع ونوريه لكم صراحة. ايوا كيما هكا حباباتي، كيما راكم تشوفوا فيه. كيما هكا حباباتي، يعني هذا هنايا جاي رطب، وهنا جاي يدفي، يعني جاي كالقطن هكا كما كنتم تشوفوا ال tissu تاعه شحال مليح، يعني وما يغبنش البنادم شوية كيدير هكا sport شوية يكون انيق. حباباتي انا خديت L يعني مناسبة لكل، لخاطرش M تجي مضيقه بزاف، حبيت ناخذ حاجة عريضة. وهنا عندها جيوبه تاني، يعني حاجة ما شاء الله كما راكم تشاهدوا حباباتي. هذا هما الروتين تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لي like، لخاطرش ال like هو حباباتي اللي طلع المشاهدات، وانا المشاهدات عندي ميته. راهي عندي ميته حباباتي، طلعوا لي اللايكات وطلعوا لي المشاهدة. نتمنى باش تشوفوني وتتعرفوا عليا مليح حباباتي، وان شاء الله الى فيديو اخر من فيديوهات ام ريان الوهرانيه. ما تنسوش تبارطاجيو مع احبابكم باش يتعرفوا بيا الناس في الفيسبوكات حباباتي، وعاونوني عاونوني، ونشكركم بزاف حباباتي والمشتركات تاوعي اللي هم يدعموا فيا في القناة. نعطيكم قبله بزاف بزاف بزاف، ونوجه تحية لحبيبتي خديجة 62. يتعرف روحها شكون هي خديجة 62. نعطيك بوسه حبيبتي، وكل البنات اللي يدخلوا معايا كل مرة في البث حباباتي. هيا الان نقول لكم السلام عليكم حباباتي. نخليكم في روتين اخر ولا وصفه اخرى ان شاء الله. باي، سلام.